هذا هو الملعب الأولمبي في الرباط، مستضيف كأس إفريقيا للسيدات المنظم حاليا في المغرب. ملعب تحفة رائعة في الرباط المغرب. كتلاحظوا معنا هذا كان افتتاح كأس إفريقيا للسيدات برقصات مغربية شهيرة والتعريف بالثقافة المغربية في هذه التظاهرة الإفريقية المنظمة حاليا في المغرب. وهنا كانت الأغنية للمطربة المغربية والمغنية المغربية جايلان اللي افتتحت كأس إفريقيا للسيدات بأغنية رائعة اللي دارتها مؤخرا. كتلاحظوا معنا ملعب تحفة اللي تبنى في ظرف قياسي في ظرف 9 أشهر تقريبا، وكيتواجد حداه ملعب مولاي عبد الله اللي غادي يكون قريبا الافتتاح ديال هذا الملعب اللي تا هو تحفة رائعة في مدينة الرباط في المغرب.